أسماؤه الشريفة عديدة منيفة، قد جاء في القرآن عن الإله اسمان، أشهارها محمد وجاء أيضا أحمد، وجاء في الصحاح الحاشر والماحي، والعاقب المكفي بما مضى نستكفي، ومولد الرسول وافق عام الفيل، في مكة المكرمة في أسرة معظمة، هو ابن عبد الله القرشي ذي الجاه، جده عبد المطلب ذو حسب وذو نسب، آمنة أم النبي وبنت وهب النسب، تكفلت بنشأة من بعد موت والدي. جزاك الله. ثناء الله بدء البعثة. وبعد 40 من سنه يقينا، نبينا كعادته في الغار مع عبادته، إذ جاءه جبريل بأمره يقول اقرأ كما في الخبر الصادق المشتهر، فأخبر بما جرى خديجة المطهرة، وما رآه وسمع وكيف خاف وفزع. أول من آمن به زوجته مع صاحبه، وزيد الولي، علي الصبي، بلال الرقيق اعتقه الصديق، وثلة قد بشروا بجنة وأخبروا في دعوة سرية ولم تكن جهرية. احسان الله هجرة اور زوجات النبي صلى الله عليه وسلم. فجاء أمر الهجرة لكل من ذي قدرة، واستأخر الصديق المشفق الرفيق لصحبة المختار، في سائر الأسفار تصاحبا في الهجرة، ليعلي الله قدره. قوينا المختار قابله الأنصار، بالبشر والسرور والحب والحبور، زوجاته 11 فيما رووه واشتهر، خديجة فسودة عائشة وحفصة وزينب ورملة، ميمونة صفية وهند، أما التالية زوجته جويرية، بنت خزيمة زينب، وبنت جحش زينب. جزاك الله. يوسف غزوات. غزواته فيما ذكر وما رووه واشتهر، غزوة بدر وانتصر فيها النبي وانكسر، جيش لأهل مكة في رمضان دكا، وبعدها الجيش انهزم في أحد وما سلم، جل الرماة نزلوا وأمره ما امتثلوا، فكانت الهزيمة شديدة أليمة، أتت بنو النضير بالعمل الحقير، وهموا بالغدر كما عن قومهم قد علما، نبينا أجلاهم للشام قد نفاهم، وبعدها الأحزاب في سعيهم قد خابوا، وأبصروا المدينة بخندق حصينا، وجيشهم تراجعا بالريح والرعب معا. عبد الله حجة الوداع اور وفات. وبعدها الوداع في حجة تذاع، أحداثها قد شهرت وفي الحديث ذكرت، اليوم أكملت لكم بها تمام دينكم، في عامه 11 في يومه 12، وفي ربيع الأول وفاة خير الرسل، أزلمت المدينة وأصبحت حزينة، وقد بكى الجميع وانهالت الدموع، لفقد ذاك الهادي من شرف النوادي،
وبعدما قد كفنا نبينا قد دفنا في حجرة الصديقة عائشة الشافيقة وبوي الصديق الرجل الرفيق إذ كان أولى الأمة بمنسب آتمه. جزاك الله جزاك الله جزاك الله.